بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ششم کلمہ ردی کفر. ششم کلمہ ردی کفر. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول